الناصري صديقك؟ إيه. صديقك يعني لو يتصل بك كرجل دين؟ لا، صديقي. صديقك. إيه. تسمع اغانيه؟ لا، ما اسمع. زين. إيه. تسمع اغاني؟ لا، ما اسمع. نهائيا؟ ابد. من باب انه هي حرام؟ اولا من باب حرمه. اي. اني اتعجب بس اذا جبت طاري رعد الناصري. اي. شفت لقاء السيد، شوف الدنيا، السيد معمم قاعد يم سافره ويقول الغناء ارث. زين. واني اسمع اغاني ويطلع رعد والاغاني مو حرام وهو لابس عمامه، ويطلع رعد الناصر يقول الغناء حرام. خل اقول لك شيء، ثق بالله من ننزله سمعك البصمة، تدري. والله مفارقه غريبة. اي تدري بعدك وحده اقوى، تدري رعد الناصري بعض الرواديد اللي يسيئون للطم الحسيني ينقهر يخابرهم يقول لهم هذا غلط، رواديد معروفين. يعني الواحد لازم يقول كلمة حق، هذا الرجل معبأ بالأخلاق رعد الناصري، يعني رجل خلوق بشكل مبالغ به حقيقة. يخابر يعني رواديد معروفين على مستوى العراق، على مستوى الشيعة معروفين. يخابرهم يقول لهم هاي اللطمية لا تسيئوا لها، لا تسيئون لأهل البيت، هاي اللطمية ترى ترقص. حرام، هاي مو من دواهي الدنيا. سيد معمم يحلل الغناء، ورعد الناصر يحرم الغناء، رادود اسلامي يسيء للقضية، ومطرب ينصح الرادود. وين راح ننقلب بوي؟